ما يتردد حقيقه حتى في الاداريين لما يجي في اداره نادي يقول له هاجم عشان تاخذ اقل شيء من حقك. هاجم واصل هجوم لا توقف. نظريه هلاليه نظريه والله للاسف. انت ترى هذا نظريه هلاليه؟ انا اقول اساله هل هي نظريه هلاليه لانه هذا الملاحظ اكثر يعني. الهلال لا وين الملاحظ؟ احنا تو نتكلم نقول عبد الرحمن بن مساعد مثالي كيف يصير؟ لا الامير عبد الرحمن بن مساعد موضوع مختلف. طيب شخص اجل مين لكن رئيس نادي الوحده. الصوت المرتفع في الوسط الرياضي دائما هو الصوت الازرق. مين في الاعلام يعني؟ في الاعلام لحظه من مين يا ابو؟ اقول الصوت المرتفع من مين؟ الصوت من يمثل الهلال؟ الصوت المرتفع في الوسط الرياضي هو الصوت الازرق. إداريا واعلاميا واعلاميا وجماهيريا. اداريا واعلاميا وجماهيريا. اداريا مثلا بمين؟ انت واحد منهم يعني انت تحسب اداري من اداري بس مو صوت عالي. لحظه شوي انا يعني كيف ما فهمتك الحين اداريا لما يجي اداره نادي الحين مثلا مثل عبد الرحمن مساعد وانت تقول والله شخص مثالي. انا اقول الامير عبد الرحمن بن مساعد يعني في فتره عبد الرحمن مساعد مثلا كويسه جيده. لحظه الامير عبد الرحمن مساعد وضعه مختلف تماما يعني. طيب. لا تحط له قياسات مع امور اخرى. طيب اتكلم بصفه عامه. الصوت الاكثر ارتفاعا في الوسط الرياضي هو الصوت الازرق. طيب انت تتكلم الحين بعموم انا اقول لك من مين تقول انت اداريا. سالتك اداريا مين؟ انا امثل اداره بدون ذكر اشخاص. انا ما اكتب يا اخي اقول لك بصفه عامه الصوت الاكثر ارتفاعا هو الصوت الازرق. هذه حقيقه يعني. انت الان احيانا يمكن زله لسان لكن احيانا زله اللسان تحكي عن الحقيقه. عشان كذا سالتك هل هي نظريه هلاليه؟ لا انا انت الحين رميت تهمه انت الان رميت انت تقول عشان تاخذ حقك يجب ابو عفان بس يقول يجب ان يقول الرؤساء الانديه. نظريه انا بتكلم انا ما جيت يا ابو صهيب يا ابو صهيب كلامك الرؤساء الانديه سليم 100%. نعم الصوت الهلالي هو الأعلى لأنه هو الأعلى تحقيق للإنجازات. وانا برضه بعقب الانجازات والقرارات. لا معلش الانجازات والقرارات. سلطان هو رماها بشكل معين. بذكاء. معلش لا لحظه هو يجب ان نحاصره الحين. انا اقول لك بكل صراحه. خلينا نشوف اضافه. انا معاه ما تقول لي بشكل عام. انا مع ابو صهيب الان. ابو صهيب ما تقول لي انه الصوت الهلال الازرق هو الاقوى وتسكت. انت قلت لي اداريا. ما قلت الاقوى. لحظه شوي هو الاعلى. لا تحرف. الا قلت الاقوى. هو الاعلى. الاكثر الصوت الاكثر الاعلى ارتفاعا في الوسط الرياضي هو الصوت الازرق. اداريا ممثله في مين؟ عموما. لا تقول لي اداريا واعلاميا وجماهيريا وصحفيا يا اخي انت ليش ما تجاوب؟ سؤال ليش ما تجاوب؟ اداريا ممثله في مين؟ مين يمثل الاداره في الهلال؟ عبد الرحمن مساعد. غير الامير عبد الرحمن. مين يمثل الاداره؟ نواف بن سعد مثلا؟ هل هو فقط نواف بن سعد مثلا؟ هل هو فقط الامير عبد الرحمن بن سعد؟ نواف بن سعد انا اسالك اداره الهلال مكونه من 11 شخصا صح ولا لا؟ نواف بن سعد؟ بدون ذكر اسماء. مين هو رجل لا ترمي التهمه كذا. لن تدفعني الى ذكر اسماء. انا اقول لك استثني الامير عبد الرحمن بن مساعد. اذا هو لم يمثل نواف بن سعد واسامه الجابر مثلا يصرفون ثلاثه واسامه الجابر. انت كل انت الان انت المشكله هذه لا هذه مشكله اللقب. هذا تاجيج الشارع الرياضي. لا هذا ما هو تاجيج. هذا للاسف تاجيج الشارع الرياضي. تحاول تهرب. انا اسالك الان اقول لك انا افهم انت تهرب. انت زلت لسانك. انا تدري ليش هذا الواقع وسلطان اعترف قال صح. انا استشير لحظه انا قلت صح لانه لحظه ابو بكر لا يرمي لما اجي مثلك انت انسان صاحب قلم ترمي تهمه وتنسحب منها. لا ما هي تهمه ما انسحبت منها ولا. انت الحين اسالك سؤال اقول لك تقول لي اداريا تقول لي والله ممثل في عبد الرحمن اترك عبد الرحمن سعد. اقول لك نواف بن سعد تقول لي لا ما اقول اسماء. لا اذكر اسماء لن اذكر اسماء ولكن عموما انا بتكلم عن العموم. هو بيتكلم عن كيان. اتكلم عن العموم. بتكلم عن كيان زي ما قال. اتكلم عن الهلال عن الازرق عن العميد عن الزعيم. الصوت الاكثر ارتفاعا هو هي شوف في الاخير ارجوك يعني ارجو الارجاء احنا نقول وشو انه احنا يعني مثل هذه الاشياء هذه لما تقال فقط ترمى بالشكل هذا ولا يعني اقصد بها ما اقصد بها للاسف انها هي سبب التكريس المفاهيم المغلوطه الحقيقه في عند الجماهير وتكريس التعصب للاسف واصلا تكريس الناحيه السلبيه لدى الاعلام. يا باشمهندس هو ليس تكريس ولا شيء هذا. يا اخي انت لما تاتي من الناحيه الاخرى يقول لك والله الاكثر صوت الاتحاد ها تقبلها؟ هو ليس تكريس. المسألة أصبحت ظاهرة لا تحتاج إلى تكريس ولا تحتاج إلى أصبحت ظاهرة في وسطنا الرياضي. هذا الوضع ظاهرة في الوسط الرياضي. وأنا أحكم غير الهلاليين خليهم يقولوا هل هذا كلامي صحيح أو لا. أنتم كهلاليين يعني
قد يؤخذ منكم ويرد زي ما انا يؤخذ مني ويرد، لكن غيرنا ممكن يقول انا اقول الصوت الاكثر ارتفاعا في الوسط الرياضي. في احد يقول كلام ولا يعرف يفصل؟ هو الازرق. في احد يقول كلام ولا يعرف يفصل؟ الظاهره لا تحتاج. انا اقول لك فصل لي الكلام هذا تقول لي والله لا اتكلم بعمق. هذه ظاهره لا تحتاج الى تفصيل من وجهه نظري. طيب انا اعتقد الغضبه اللي صايره الان، الغضبه بالنسبه للزملاء تؤكد الكلام صراحه ابو صهيب. تؤكد ايش؟ لما يقول كلام خطا وارد عليه متاكد. لما يقول خطا من وجهه نظري. لا عفوا لما يقول كلام ولا يفصله ولا يحاول تمييز. هي الخطوره ما هي في الاختلاف، الخطوره في اللي ذهب لا عثمان. الصوت العالي دائما ما يملك حجه. كيف صار صوت عالي؟ الاكثر هو بيقول لك صوت الهلال الاكثر علو. الصوت العالي طبعا اللي نعرفه احنا صاحب الصوت العالي ما يملك حجه. اذا ما يمكن اذا كان انت دخلت انت على بطوله، اذا ما يملك حجه، اذا ما يملك البطولات حجه قد تكون حجه. اذا ما يملك، انا بتكلم انا بقول ايش يقصد ابو صهيب. التفسير اللي ما يذكره. لا اذا ما يملك حجه ما يملك قرار. يقول يملك قرار، اذا ما يملك حجه كما يقول الاستاذ. طيب ابى اطلع